امل مع انه ال style كثير glamorous بنفس الوقت simple، رح نتبع نفس الشيء مع الميك اب، رح يكون simple مع touch glamour. بالنسبة للشعر بده يكون ponytail بطريقة كثير حلوة من هون مثل Indian style، والفرق يكون على النص. Ponytail I think لو كان bun، لانه already مسكر من هون. Long sleeves، يعني it's long. It's all ايه. أنا حاسة كأنه فرح هيك عندها ثقة بحالها بالميك اب. حسيتها غمقتها زيادة. More shade شوي أغمق من natural tone. أنفك صغير، بس رح أعمل لك شوية contour بس مش كتير قوي. لفوق أمل عيونك، بس برمي وجهك لعندي. ضوي لك تحت عينك وصغري لك منخارك بنفس الوقت. عيونك كبار اسم الله يعني، وحتى تحت عيونك ما في كتير اسود، بس to highlight. ليه هيك طالع هالقد ابيض تحت عيونها؟ Powder. برمي لعندي. بدي اظهر لك ال cheekbones يلي عندك. هلا عم بحدد لك منخارك، بس دايما بنركز نعمل blend لل makeup لما ما بين انه مرسوم وجهنا رسم. طلعي فيه. رح جرب ال contouring، ما خفف كثير بال blending لانه at the end of the day نحن بدنا نروح على red carpet event و photoshoot. بال photoshoot معروف انه لازم نحن نقوي الميك اب. حرام. كثير حرام عم تحطي لها contouring. ايه. كثير غامق. كثير غامق، already الفستان كثير معبق. لا، وعم بتحط الميك اب وتخبيص ماشي يعني، وهال contouring مش عم تعرف تعمل ال blending، ما بعرف شكله كانه اول مرة عم تعمل يعني ميك اب. عملت لك شيء ما خصه بالاسود، بني و pink، وعملوا مدى لعينك لبرا. It's not كثير. كثير غامق. كثير غامق كثير. وين touch of glam؟ لازم يكون في glow. بدي اعلم لك حواجبك. تغير look ك كله لانه الحاجب defines the face. الخط من تحت لحواجبها. الحواجب، انت شفت الحواجب؟ لا، no way. Too sharp. لا، كل واحد شيء. Too sharp. في خط، انا عم شوف خط بالمسطره، هذا ممنوع. هيك مثل الشعر الصغير، وبعدين بده تمشيط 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 حتى هذا يختفي الخط كليا. هلا عم نحط ال highlighting powder. ال steps الاخير ال mascara وال lipstick. رح كبر لك شفافك. خليه جوزك ما يعرفك. يلا خلص، معناته we have to wait and see. شو قولك؟ ما بعرف. حرام، she's going to be No idea. surprised. الكل أجمع إنه فرح عم بتخبص شوي بالميك اب، بس يعني الكل لازم ينطر لنشوف النتيجة النهائية، لأنه معقول يكون في مفاجأة. صار الوقت يلي الكل بانتظاره، نشوف ال look النهائي لأمل. Wow. Very nice. You look gorgeous أمل. Wow. عن جد كثير كثير طالع بجنن. ال style بحس انه مثل ما انت كنتي متمنيه. كثير متحمسة لشوف ردة فعل جوزك علي بال look النهائي، ودغري ياخدك من هون على ال photoshoot. Wow، كثير حلو، كثير حلو. هلا علي بدها photoshoot مثل ما وعدتها. اكيد اكيد، خلص الكاميرا موجودة.